السلام عليكم. اليوم غنوجد معكم بسيطلات حلوين بالدجاج. غنحتاج 3 كيلو ديال البصله، نصف الدجاجه، عندي نص كاس ديال الزيت عاديه، ربيع قبطه ديال الربيع، ملحة والبزار وسكينجبير وعواد القرفه ودويمه ديال الزعفران والثومه والسمن. كنديروا الكل هنا بلا ما بلا حتى حاجه، كنسدوا عليهم مده ديال 30 دقيقه. كنحيدوا الدجاج ديالنا وكنصفيو الدغميره ديالنا. هنا غادي ندير 4 البيضات مع 2 معالق ديال المزهر وغادي نطربهم ونخليهم على تساع. هنا الدغميره ديالي غنضيف ليها ربع كاس ديال العسل، تقدروا ديروا السنيده، ومعلقة كبيرة ديال القرفه. كنبقى نحرك مزيان حتى كتنشف ليا. من بعد كنضيف ليها البيض على هذا الشكل حتى كتنشف مزيان. كنفرتت الدجاج ديالي، عندي قليت 300 غرام ديال اللوز مع وطحنتها مع بودره ديال السكر ديال المزهر وطحنتها مع معلقه ديال القرفه. هنا غادي نخلط جميع المقادير اللي عندي وغادي نقطع البسطيله ديالي كما كتشوفوا على 4، كتجي اقتصادية هذا الحجم، وغادي ندير وحده في قلب وحده.